ربع كوب زيت زيتون، توضع على نار متوسطة. كوبان بصل مفروم، ملعقتان كبيرتان ثوم مهروس. يقلب مدة 5 دقائق. خمسة أكواب بندورة مفرومة، كوب كزبرة خضراء مفرومة، يقلب. ملعقة كبيرة ملح، نصف ملعقة صغيرة فلفل أسود، ربع ملعقة صغيرة بهار حلو، نصف ملعقة صغيرة بابريكا، نصف ملعقة صغيرة حار مطحون، ربع كوب عصير ليمون حامض، ثلث كوب ماء. يقلب جيدا. يترك المزيج يغلي مدة 15 دقيقة ثم يرفع عن النار. 750 جرام شرائح سمك كبير مقطعة بسماكة 4 سنتيمتر أو سمك فيليه. يصب نصف كمية صلصة الخضار في صينية للفرن. توضع شرائح السمك فوق الصلصة. توزع باقي كمية الصلصة فوق السمك. توضع الصينية في فرن محمى مسبقا على حرارة 200 درجة حوالي 20 دقيقة. تقدم شرائح السمك مع الخضار إلى جانب البطاطا المقلية أو الأرز حسب الرغبة.